بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق سيدنا جبرائيل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وبحق هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. أجب دعوتي واقض حاجتي يا إلهي. من أرادنا بسوء فرده ومن كادنا بكيد فكده ومن دعا علينا فأهلكه واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا من جميع بليات السماوات السبع والأرض ومن فيهن بحق إن ينآذوني أصباء تتقبل دعاءنا بكل ما دعوت بحق ادعوني أستجب لكم وافتح مغائبنا بمفاتيح الغيب بحق لا يعلمها إلا هو واكشف ضرنا بحق فلا كاشف له إلا هو وبحق ألف لام صاد طه ياسين نون والقلم وما يسطرون. اللهم بحق سيدنا جبرائيل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وبحق هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. أجب دعوتي واقض حاجتي يا إلهي. من أرادنا بسوء فرده ومن كادنا بكيد فكده ومن دعا علينا فأهلكه واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا من جميع بليات السماوات السبع والأرض ومن فيهن بحق إن ينآذوني أصباء تتقبل دعاءنا بكل
ما دعوت بحق ادعوني أستجب لكم وافتح مغائبنا بمفاتيح الغيب بحق لا يعلمها إلا هو واكشف ضرنا بحق فلا كاشف له إلا هو وبحق ألف لام ميم صاد طه ياسين نون والقلم وما يسطرون اللهم بحق سيدنا جبرائيل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وبحق هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم أجب دعوتي واقض حاجتي يا إلهي من أرادنا بسوء فرده ومن كادنا بكيد فكده ومن دعا علينا فأهلكه واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا من جميع بليات السماوات السبع والأرض ومن فيهن بحق إن ينآذوني أصباء تتقبل دعاءنا بكل ما دعوت بحق ادعوني أستجب لكم وافتح مغائبنا بمفاتيح الغيب بحق لا يعلمها إلا هو واكشف ضرنا بحق فلا كاشف له إلا هو وبحق ألف لام ميم صاد طه ياسين نون والقلم وما يسطرون